عفواً، العفو على الرحب والسعة، من غير مزية، بلا مزية، لا شكر على واجب، اسمح لي عفاك، حباً وكرامة، يا هلا، أهلين، تدلل، ولا يهمك، تامر، أي تأمر، من عيني ومن عيوني، هذا واجبنا، أو هاد واجبنا، كلمات في لهجاتنا العربية العامية تعبر عن لفظ العفو بعد الشكر. والعفو كلمة أصلها فصيح يختلف معناها تماما عن المعنى الدارج السائر على ألسنة الناس ردا على الشكر. في لسان العرب لابن منظور العفو مصدر من عفا يعفو عفوا، فهو عاف وعفو، والعفو التجاوز عن الذنب وترك العقاب عليه، وأصله المحو والطمس، يقال عفوت عن الحق أي أسقطته، وكل من استحق عقوبة فتركته فقد عفوت عنه. وقد يكون أن يعفو الإنسان عن الشيء بمعنى الترك، ولا يكون ذلك عن استحقاق. والعفو من مكارم الأخلاق، قيمة عالية تزكي النفس البشرية للتخلص من كل شائبة تعلق في القلب من أثر الأذى. والعفو لا يتحقق إلا بطول الصبر وكظم الغيظ واحتساب الأجر عند الله عز وجل. لتقولوا عفوا بلهجاتكم.